صباح الخير البنات، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ان شاء الله تكونوا كامل bien، ان شاء الله تكونوا كامل فرحانين ومهنيين وانتم تشوفوا في هذا la vidéo. جيتكم اليوم فيديو جديدة اللي راح نشارك معاكم قضياني تاع شهر juillet. donc القضيان كامل اللي درتو لشهر juillet. باك لهنا البنات، الخضرة اللي شريتها كامل هذه تشد لي 15 يوم، لكن الدجاج شريت قيس شهر. يعني j'ai profité l'occasion، كان الدجاج شوية رخيص، لقيته لهنا يدير 25 الف للكيلو، donc شريت ست دجاجات. وفي الاخر تاني البنات كنت بارطاجيت معكم une recette تاع جينواز، تاع une tarte هكذا aux fruits، كنت درتها للزوج تاعي بمناسبة عيد ميلاده. donc خليكم تبعوا معايا الفيديو ونتلاقاو juste après. بالدجاج، donc كيما قلت لكم déjà، انا الدجاج نشريه يعني وين يبيعوا داك الدجاج حي ويذبحوا لكم sur place. انا قلت له قطعه لي هكذا باش يجيني ساهل، يعني مشوط ومقطع. donc انا بك نغسلو، يعني نقية ونغسلو. لهنا كنت جبت ست دجاجات البنات، كنت جبت ستة، الكيلو لقيتو يدير 27 000، donc j'ai profité، قلت نجيب ستة نقية ونكونجليه. انا البنات يعني الله يبارك دجاجات شابين، donc نقيهم برك ونقطعهم ونكونجليهم. يعني هاي الكمية اللي جاتني البنات. donc هادو كاع نقيهم، نغسلهم très très bien ونقيهم ونكونجليهم. هذا فيما يخص الدجاج. donc نوريكم القضية اللي شريتها تاع الخضر ونقول لكم كامل شحال جاتني. لهنا شريت سلاطه والكابويه، شريت الخيار، شريت القرعة، شحال شابه البنات، شريت الفلفل والحار، شريت الطوماطيش. شوفوا البنات كامل الخضرة ب8000 à part طوماطيش وشلاضه اللي ب10,000. voilà شريت زروديه ولفت. شريت الحشاوش، معدنوس والكرافس والحشيش، وشريت البصل والبطاطا. donc البنات ها المشتريات اللي درتهم لنهار اليوم. donc قلت لكم شريت الدجاج، شريت 6 دجاجات، donc نقيهم نغسلهم يعني très très bien، كونجليهم. شريت الفلفل والحار، قلت لكم الطوماطيش، البصل، شريت الثوم، الخيار، mangetout هذه لقيتها 25,000 الكيلو، الزروديه واللفت، كابويا باش ندير بها une soupe ولا شلاضه، القرعة. شريت ثاني البطاطا. هاد القضية البنات جاني 6 دجاجات يعني ملاح متوسطين. الدجاجة كنت شريتها 70,000، donc شريت 6 طاحوا لي 390,000. قلت لكم الكيلو راه يدير 25,000، donc في 6 طاحوا لي 390,000. وهاد الخضرة كامل كنت شريتها ب180,000. لهنا كنت حكمت كامل هذاك الدجاج، غسلته très très bien هكذا بك بالماء تاع العين، يعني نحيت له هذاك الكبير، ومن بعد رحت عاودت غسلته، يعني هذه الغسله الاولى عاودت غسلته بالملح والخل، كنت حكيته très très bien بالملح والخل، وحطيته في des sachets de congélation باش نكونجليه. donc هنا لهنا كيفاش قسمته، حكمت les cuisses، درت chaque cuisse هكا درتها في sachet de congélation، هكا كي نحب يعني نطيب هكا زعما جواز ب les cuisses، ولا نلقى كل cuisse وحدها. donc نحب ندير وحده ولا زوج ولا ثلاثة، يعني كيما نحب نجبد. ومن بعد زدت كونجليت الصدر تاع الدجاج كامل، يعني كل صدر درتو ثاني في sachet de congélation، جناحتين كنت قسمتهم على زوج، درت 6 في sachet و6 في sachet. كنت تاني نقيت très très bien هذوك les abats تاع الدجاج، نقيتهم très très bien وغسلتهم، درت لهم تاني الخل وخليتهم يتعقموا très très bien. Donc كي كملت كامل الدجاج تاعي خبيته في ال congélateur ورحت درت le gâteau d'anniversaire للزوج. بعد ما كملت البنات نقيت كامل هذاك الدجاج ويعني فرست الخضرة تاعي وكامل، كان يعني راح الحال وكنت ما طيبت والو الفطور وكنت ميته بالشر. قلت alors ما يسلكها غير نروح نكوموندي عفسه من برا هكذا ونجيبها للدار ناكلها. كنت يعني بعثت لهذا ال fast-food، بعثت له عندي les coordonnées وكامل، كنت بعثت له وجاب لي يعني هاد les hamburgers حتى للدار، يعني ليا وللدراري كان جابهم لي حتى للدار. افطرنا كملنا وعاود رحت كملت الخدمة اللي كانت مازالها تسناني في الكوزينة. Alors البنات لهنا حبيت ندير un gâteau اليوم l'anniversaire تاع زوجي. Alors كنت حابة ندير له un petit gâteau هكذا. Donc لهنا درت 5 حبات بيض بدرجة حرارة الغرفة، لهم 5 مغارف تاع سكر وطلعتهم très très bien بال batteur يا واحد 15 دقيقة. Donc 15 دقيقة وانا نضرب فيهم بال batteur حتى طلعت لي هكذا. Donc نزيد لهم دركا 5 مغارف تاع فرينه مغربله، كيس خميره كيميائية وزن 10 غرام، نخلطهم غير ب la spatule، نحطهم في ال four اللي نكون درت عليه papier sulfurisé على 180 درجه ونخليها حتى تنشف. Donc نروح نطيب انا la génoise تاعي ونتلاقاو après pour la décoration. Donc بعد ما طابت لي la génoise تاعي كنت قسمتها على زوج، درت الطبقة الاولى تاع الجينواز فوقها درت طبقه تاع la chantilly اللي كنت طلعتها بكاس حليب يكون بارد، يعني بارد مليح، زدت له كاس تاع poudre chantilly، طلعتهم bien بال batteur. ومن بعد درتها قلت لكم كطبقه ثانية، حكمت شوية فواكه كانت عندي، كان عندي banane والمشماش، كنت قطعتهم هكا قطع وزدتهم كطبقه ثالثة. ومن بعد عاود غلقت ب la génoise وزدت لها طبقه اخرى تاع la chantilly وزينتها بالفواكه. Donc قلت لكم انا لهنا زينت غير بالمشماش وال banane، هذاك واش كان متوفر عندي، والحواف تاعها تاني كنت زينتها بالفواكه. يعني كانت هذه كعكة عيد ميلاد بسيطة البنات. انا لهنا ما شربتهاش، ما درتلهاش un sirop لاني انا ما نحبش ال sirop، يعني ما نحبش كي تكون هكذاك مشمخه، لكن نتوما ولا حبيتوا تشربوها من الاحسن انكم تشربوها باش تجيكم خفيفة. Donc ديروا لها كاس تاع سكر مع زوج كيسان تاع الماء، خلوهم يغليو مده 10 دقائق حتى 15 دقيقة وطفوا عليهم. ومن بعد يعني برك شربوا la génoise تاعكم بهذاك ال sirop، يعني باش تجيكم خفيفة. كانت هذه الكعكه تاع العيد ميلاد تاعي اللي حضرتها للزوج، يعني درتها على شكل قلب هكذا باش نعبر له على الحب تاعي. ان شاء الله يكون message لحق له، ان شاء الله تكون الكعكه عجباتو. وكانت هذه الفيديو تاعي تاع نهار اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم البنات. وما تنساوش كالعادة تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وتخلوا لي un joli commentaire. نتلاقاو في فيديوهات اخرى وسلام.